تفضل. شفت الاموال. انا عم بركز على الشاب هلا اللي كان عم يدرس لا كفال يا بيي. لك المرة وين واقفة هون. الله ستر الصبي.